الصفتين lustig و lächerlich معناهم مضحك، ولكن فرق بيناتهم انه lustig تيجي بمعنى ايجابي. يعني اذا شخص دمه خفيف او شخص طريف اجى ضحكك بتقول له du bist eine lustige Person، يعني انت شخص مضحك. اما lächerlich تيجي بمعنى مضحك لانه مثير للسخرية، يعني تافه او مسخرة. مثال: Dein Verhalten von gestern war sehr lächerlich، يعني تصرفك او سلوكك امبارح كان كتير تافه او مسخرة. طيب اذا بدك تقول باللغة العامية الالمانية انه هذا الشيء مسخرة او ما بيتاخذ على محمل الجد او تافه، بتستخدم تعبير Lachnummer. Lachnummer ترجمتها الحرفية هو رقم ضحك، ولكن المعنى الأصلي إنه هذا الشيء تافه أو ما بيتاخذ على محمل الجد. فيك توصف فيه أشياء أو أشخاص. مثال: Die dritte Impfung von Corona ist so eine Lachnummer. يعني اللقاح الثالث من كورونا هو شيء شغلته فاضية أو مسخرة. مثال تاني: Der neue Präsident vom Land XY ist so eine Lachnummer. يعني الرئيس الجديد من البلد الفلاني هو شخص تافه أو ما بيتاخد على محمل الجد أو مسخرة.